هتقول شنو يعني؟ نجدد بس. ها؟ نجدد. تجددوا شنو؟ شغل. ها؟ الشغل. تجددوا الشغل؟ أيوة. وتعرفوا كيف؟ نعرف ونشوف الأمور ظبطت. تاني بتمشوا تجددوا. أيوة. لكن ما بيتعبكم انتوا، ما بيدخل فيكم. بيدخل فيكم والله، انا بوريك انا. يعني هسه انتوا عايزين تدمروها. ها؟ دمار شامل. شنو؟ دمار شامل. وانتوا اهلها. نعم. لحمه ودمها. نعم. بنعملتوا كيف السعر ده عليك الله؟ صعب كده. تعبنا وراه. صعب، لكن السعر صعب خلاص. تعبنا وراه. دفعتوا كم؟ قروش كثيرة والله. كم؟ كل اللي عندنا. كم يعني دفعتوا كم؟ ها؟ ما بتذكر لأنه قديم. مثلا يعني. ما بتذكر. له كم سنة؟ يعني من العرس. بس طوال من العرس كده عرس الطوال عملتوا لها؟ أيوة. طيب ما هذه ولدت الحمد لله. ها؟ ماشي شوي شوية. بالتدرج يعني. زي درب. ماشي عدمانة. ماشي عدمانة. طيب اطلع منها. ها؟ ما سوينا بالساهل. اطلع منها توبوا لله، انا بنصحكم. ما سوينا بالساهل. اطلعوا توبوا لله. ها؟ ما بتوبوا لله؟ ها؟ ما بتوبوا؟ ولا بنعرفه ذاته. ما بتعرفوا منه؟ ما بتعرفوا منه؟ ها؟ الله ده ذاته ما بنعرفه، نحن ناس نكسين اصلا. انتوا ناس نكسين، ما بتصلوا؟ لا لا. ما مسلمين؟ ولا الصيام ما بنصوم. يعني معروفين انتوا هناك في عطبرة يعني. العائلة هاي. وانتوا وين؟ حالة بس. انتوا ساكنين وين؟ لا موزعين. انتوا ساكنين وين؟ انت ساكنة وين؟ انت دي بتتكلم انت ساكنة وين؟ ها؟ نحن شبكة. ها؟ نحن شبكة. شبكة. والله انا بنصحكم بس تطلعوا لله يعني، دي نصيحتي لكم يعني. تؤمنوا بالله وتتوبوا وتصلوا وتصوموا. ها؟ عشان تبقى كويسة يعني؟ وتبقى كويسة هاي؟ وانتوا تعيشوا حياتكم ذاتكم؟ ما بينفع. تكونوا كويسين والله. رايكم شنو؟ ها؟ ما في راي والله. ها؟ ما في راي. ها؟ تتحركوا تطلعوا منها؟ ها؟ ها؟ لا طبعا هنا ولا لا هي. تقول لله. ها؟ كده نشوف. لا ما تشوف، ما تشوف، اسمع كلامي انا. ده نصيحتي لكم انا، اطلعوا توبوا لله واطلعوا منها بس. كان وقفت قرايتك دي يكون خير. ها؟ كان وقفت قرايتك دي يكون خير. لا لا ما في مشكلة، القراية ما فيها مشكلة، لكن انتوا تطلعوا منها بس.